بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله نبدأ محاضرتنا لهذا اليوم، وإن شاء الله تقدرون تفهمون اللي راح أني أحكي بالمحاضرة. المحاضرة السابقة أعطيتكم عدة واجبات وقلت تحاولون بها تقدرون تحلوها لولا، وأنا راح أحل لكم إياها بهذه المحاضرة. طبعا سويتها يدويا وبعدين صورتها ونشرت لكم إياها لأنه شوية معادلات وأتأخر إذا أكتبها باللابتوب. عندنا example 1 اللي اعطيتكم اياه، قلنا A B C زائد A B برايم C زائد A B C برايم يساوي، اثبتوا بانه يساوي لنا A ما بين قوسين B زائد C. هسه راح نثبته. عندنا من هذا وهذا احنا حنطلع العامل المشترك اللي هو AC. طلعنا عامل مشترك، شو يبقى داخل القوس؟ يبقى B زائد B برايم زائد AB C برايم يساوي، قلنا احنا اعطيتكم اياها دي مورغان ثيرم، قلت لكم بي زائد بي برايم يساوي لنا 1، فاذا تبقى لنا بس اي سي هنا وهنا اي بي سي برايم. من هذا ومن هذا اطلع اي مشتركه، شو يبقى لنا؟ يبقى سي زائد بي سي برايم. اذا تشوفون الثيرم اللي اعطيتكم اياها 25 وحده، الثيرم 22 نقول سي زائد بي سي برايم. انا هناك مو سي، حطيتكم اي زائد اي برايم بي، هنا حطينا سي زائد بي سي برايم او سي برايم بي نفس الشيء. قلنا شو يساوي لنا؟ يساوي لنا بي زائد سي. انا عندي اي هنا طالعه مشتركه فيصير اي بي زائد سي. هنا نسد القوس، هنا ما سد القوس. هاي بالنسبه للمثال الاول. بالنسبه للمثال الثاني قلنا اثبت بانه A برايم B زائد A B زائد A برايم B برايم يساوي لنا A برايم زائد B، يعني كل هذا اقدر اعوضه بهذا. نجي نشوف هنا عندنا هذه وهذه، اول حد وثالث حد، المشترك ما بيناتهم هو ال A برايم. اطلع A برايم شو يبقى؟ يبقى B زائد B برايم، فنحط B زائد B برايم. انتوا تقدرون تستخدمون اي شيء، حد تقدرون تستخدمون منها طلعون B وتطلع A زائد A برايم يساوي 1، بس انا اخذت هذا وهذا طلعت لي A برايم لان انا بدي اطلع A برايم. B زائد B برايم يساوي 1 تروح تبقى A برايم. شو يبقى هنا؟ يبقى زائد AB، هاي زائد AB. انا هم اعطيتكم بال 22 قلت لكم A برايم زائد AB برايم شو يساوي لنا؟ بدل ما نحط A هنا، شوفوا هنا حطينا C لان هنا هاي سي وحدها، بس اذا كان برايم هنا تشوفون هاي هنا برايم بها A برايم فهي الحد الواحده، فشي يساوي لنا A برايم زائد B. هم ثيرم 22. نبدي بالمثال الثالث اللي قلنا اثبت بانه A برايم B C زائد A B C زائد A B برايم C زائد A B C زائد B C برايم، اثبت بان تساوي لنا B زائد A C. نجي الساعة ناخذ عندنا هذا وهذا، شنو اللي يطلع العامل المشترك مالتهم؟ العامل المشترك هو بي سي. هاي بي سي طلعناه من هذا ومن هذا، شو يبقى داخل القوس؟ يبقى A زائد A برايم زائد من هذا وهذا نطلع الاي سي، هذا اي سي، فشو يبقى بي وبي برايم. اقدم واخر مو مشكله، احنا قلنا مو مشكله تقديم وتاخير، زائد بي سي برايم. هاي طلعناها احنا كتبناها. اريد نثبت يساوي بي زائد الاي سي. خلينا نبدي، هذا يساوي 1 هذا يساوي 1، شو يبقى هنا؟ بي سي زائد اي سي هذه زائد بي سي برايم. نبدي عندنا هذا وهذا هم اقدر اطلع انا عامل مشترك اللي هو بي سي زائد سي برايم يساوي 1 زائد اي سي، فلا يبقى بي زائد اي سي. وثبتنا بانه هاي المعادله تتكون من عدة حدود بامكان انه تقليصها بهاي المعادله. يعني هاي مو معادلات، هاي كلها هي دوائر الكترونيه، يعني بدل ما استخدم دائره بها جيتات كثيره. شوفوا هنا عندنا هاي اند بيها 2 اند، هاي بيها اند، هاي اند، هاي اند، هاي اند، وهاي اور ما بين وحده وثانيه اور، فاستخدم وحده اور ووحده اند وتعطيني نفس النتاج. هذا بالنسبه للمثال الثالث. بالنسبه للمثال الرابع اللي يقول A زائد A B برايم زائد A B برايم C برايم زائد A B برايم C زائد A B C برايم يساوي A. يعني كل هذه اقدر المعادله والدوائر الالكترونيه الكثيره اختصرها بجيت وحده اللي هي بس A، يعني بس تيرمينال A. خلينا نشوف شلون نثبتها. هذا احنا هذه ننزلها A.
عندنا البي A B برايم تبقى A B برايم، هنا أنا أخرتها شوية. عندي من هذه ومن هذا شو أطلع؟ أطلع A B برايم، A B برايم هذه شو يبقى C برايم يساوي لنا 1. هاي A B تبقى A B برايم زائد A B C برايم، هذا 1. إيش بقى هنا؟ A زائد A B برايم زائد A B برايم زائد A B C برايم. عندنا هذا يشابه هذا، قلنا إذا مش شابهات نقدر ناخذ بس واحدة من عدد مو اثنيناتن حتى نقلص، فيساوي A زائد A B برايم زائد A B C برايم. من أول حد وثاني حد أطلع ال A مشترك، ايش يبقى؟ 1 زائد B برايم زائد A B C برايم. قلنا 1 زائد أي كمية A B C A B A C D إلى آخره من كميات يساوي لنا 1، لأن أكبر قيمة هي 1. فإذا أحطها A زائد A B C برايم. أطلع ال A أيضا من عندهم إيش يبقى؟ 1 زائد B C برايم. قلنا أيضا 1 زائد أي كمية هي 1، فواحد في A. إذا A بدل ما أستخدم كل هذه الدوائر أستخدم input وحدة اللي هي بس A ويعطيني نفس النتاج. هاي بالنسبة للأمثلة، وعرفنا شلون نحل ونختصر بولين equation. احنا عندنا هذا البولين equation اختزلناها. اذا اقول لكم اختصروها بالامتحان او بالمثال هيك تختصروا لي اياها، سووها لان تطلعوا لي اخر شيء. هاي بالنسبة الى شلون نستخدم المورغان ثيورم. نجي على الفصل الثالث. الفصل الثالث احنا راح ناخذ بيها دوائر الكترونيه، راح نطور الدوائر الالكترونيه اللي اخذناها اللي هي and or ونوت وناند ونور. هنا ناخذ XOR او the exclusive OR gate. exclusive OR gate احنا عندنا هي عباره عن دائره OR وياها نوت، وتستخدم دوائر الآن بيها بشرط تكون على شكل حرف في، يعني هذا هيك بس انا كم مسويتها بس متقاطعات على شكل حرف في. خلينا نشوف دائرة the exclusive OR circuit او XOR gate. هي عبارة عن دائرة تتكون من 2 inputs A و B 1 output اللي هو الواي. عندنا مدخلين ومخرج واحد. السامبل الدائرة الإلكترونية هي عبارة عن not to and تعطيني ويدخلون اثنينهم في الأور. السامبل مالتها الرمز اللي نستخدمه احنا بالدوائر الكهربائية يكون بهذا الشكل، هو اور بس عندي خط جوا الأور. هذا عندي السامبل مال XOR gate. خلينا نبدأ نشوف المعادلة الرياضية اللي تمثلها XOR gate. هنا عندي هذا A يدخل هنا شو يصير A برايم، أول ما أدخل A برايم ويا شنو B بآند هنا الضرب. نفس الشيء هنا B نوت B برايم والA دا يجي فوحدة فيصير A B برايم. هنا يدخلون بأور فيصير A برايم B زائد A B برايم. هاي هي دائرة XOR المعادلة الرياضية اللي تمثل لي إياها. نجي نطبق التروث تيبل إلها ونشوف إلها تروث تيبل خاص. شلون الآند قلنا 0 0 0 1، الأور 1 1 1 0 إلى آخره. هنا خلينا نشوف الXOR شنو التروث تيبل مالته. أي تروث تيبل يمثل هذا الشكل يعني معناته هذا XOR. ناخذ أول شيء عندنا ناخذ أول بالبداية 0 0 دائما احنا هاي ناخذها 0 0. خلينا نشوف ايش يعطيني. إذا A 0 طبقا بالمعادلة A 0 تتحول ل 1 لأن عندي نوت هاي برايم، فواحد في 0 0 أيضا 1. هنا خلينا نشوف ال A هو 0 في 1 يتحول B إلى 1 أيضا 0 0 0 0. نبدي إذا كان A 0 و B 1 لما يتحول A برايم يعطيني 1 لأن A هو 0 يتحول برايم يعني المرافق مالته هو 1 وبي 1 1 في 1 1 زائد عندي A هو 0 وبي 1 فصفر في 1 0 1 زائد 0 1. نبدأ الحالة الثالثة A 1 B 0. إذا ال A 1 الكومبلمنت مالته 0 في 0 0 زائد A 1 البي 0 كومبلمنت 1 1 في 1 1 0 زائد 1 1.
إذا طبقوها بالدائرة الكهربائية أيضا تطلع لكم نفس النتيجة. نبدي إذا كان A1 B1. إذا A1 كومبلمنت مالته صفر، صفر في واحد صفر، زائد عندنا A1 B1 الكومبلمنت مال البي هو صفر، واحد في صفر صفر، صفر زائد صفر صفر. فإذا بنشوف احنا هذا الجدول التروث تيبل مالت الإكس أور جيت. الإكس أور جيت بنشوف إذا كان مشابهات نفس القيمة، يعني صفر صفر للA وB وواحد واحد للA وB، إذا كان نفس القيمة إنها مشابهة يعطيني النتاج صفر. بس إذا كانت القيم مختلفة مثلا صفر واحد واحد صفر يعطيني النتاج هو واحد. فأي جدول أو تروث تيبل يكون صفر واحد واحد صفر، أو المشابهات تكون صفر والمختلفات تكون واحد، نسميه إكس أور جيت. نمثل الإكس أور جيت بهذا الشكل، دائرة وداخلها زائد. يعني A شوفوا هنا حطينا الأور زائد وحطينا الآند ضرب، هنا لا نحط دائرة وداخلها علامة زائد، فهاي يعني معناتها إكس أور جيت. هذا كل ما يخص الإكس أور جيت أو إكسكلوزيف أور جيت. خدنا سامبل مالته، خدنا تروث تيبل مالته، خدنا المعادلة مالته، وخدنا الدائرة الكهربائية مالته، وخدنا الإشارة اللي يمثلها. نجي على الإكس نور جيت أو the exclusive نور جيت. إكس نور جيت، إكس نور جيت وإكسكلوزيف نور جيت. منين يتكون؟ يتكون من 2 input و 1 output. بس هو شنو المعاكس مال اكس اور جيت؟ يعني الاكس اور جيت بس نحط لها نوت، بس شلون هناك مثلا قلنا اور ويا النوت تصير نور، اند ويا النوت تصير ناند. هنا الاكس اور ويا النوت تعطيني ذا اكسكلوزيف نور جيت. فايضا احنا عندنا 2 انبوت و 1 اوتبوت. هسه نجي على الدائره الكهربائيه مالتنا اللي تمثل لي اكس نور جيت، اللي هي هاي الدائره الكهربائيه قلنا هي نفسها اكس اور، الى حد هنا هي اكس اور، حطينا لها النوت صار دي اكس نور جيت. السامبل مالتها نفس الاكس اور، ما عدا ان هنا نحط دائره. شلون النوت مالتنا هاي نحطها دائره بالنهايه فتطلع لي الاكس نور جيت. نجي على التروث تيبل. هنا أنا ما راح أمثل ما أكتب المعادلة راح أطلعها من التيبل مالتي، أو أنا أقدر أكتبها المعادلة. نبدي بالمعادلة مالتنا نشوف شنية. لأن أنا ليش راح أطلعها من تروث تيبل المعادلة؟ لأنه هسه إذا أنا أحطها يصير عندي كومبلمنت كليتها، فأنا عندي ديمورغان حلبا اللي كومبلمنت ويا كومبلمنت يطلع لي، فشوية معقدة إذا أدي أسويها هيك، فأنا أطلعها من تروث تيبل أفضل لي. نبدي عندنا بالتروث تيبل عندنا A و B. إذا دخلنا A و B عندنا إذا كان A صفر B صفر، خلينا ندخل هنا نمشي على الدائرة الكهربائية. عندنا A صفر، إيش يعطيني هنا؟ يعطيني واحد النوت، يدخل عندي واحد. B صفر يدخل B صفر، واحد وصفر صفر، فيعطيني هنا أول مدخل صفر. نفس الشيء هنا B هو صفر يطلع لي واحد، بس A عندي صفر، واحد في صفر صفر، فهنا صفر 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 زائد صفر صفر، النوت يحول لي إلى واحد، تحول له واحد. واضح؟ نبدي عندنا إذا كان A صفر B واحد، يعني A صفر إيش تحول لي هنا؟ النوت تحول للصفر إلى شنو؟ حول الصفر إلى واحد. دخل هذا أول تيرمينال إلى الآند، وB هي أساسا واحد، فواحد في واحد واحد، هذا أول واحد واحد. هنا شو يعطيني؟ هو مو مشكلة، هو أنا عندي هنا واحد، هذا أنا عندي أيضا B واحد يتحول لا صفر، والA صفر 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 صفر، واحد وصفر واحد، النوت يحوله إلى صفر. عن صح طاني الأور واحد، بس عندي هنا نوت حول لي إلى صفر. إذا بالعكس عندي A واحد B صفر، عندي واحد هنا A، النوت حول لي إلى صفر، وB هو صفر صفر في صفر صفر، هذا أول واحد صفر. نبدأ التيرمينال الثاني، عندنا البي صفر، النوت حول لي إلى واحد، والA هو واحد، فواحد في واحد واحد، صفر وواحد واحد، النوت يحوله إلى صفر، فأحطه صفر. نبدي إذا كان عندي واحد بواحد، إذا A واحد النوت تحول لي إلى صفر، B واحد صفر في واحد صفر، هاي صفر. نبدي نفس الشيء، A هو
1 وهنا البي 1 يتحول البي النوت 0 1 في 0 0 0 وصفر 0 النوت يحوليها إلى 1 هذا النوت كومبلمنت فصار عندي 1 النتاج. تشوفون هنا تغيرت الحاسبة مالتنا الإكس نور صارت لا بالعكس المشابهات 1 والمختلفات يساوون 0. هذا التروث تيبل إذا كان عندي 3 ترمينال مثلا عندي A B C إذا شفتوا المشابهات كلها مثلا A B C كل المشابهات فيها 1 والمختلفات بهن صفارة فهذا يعني إكس نور عكس الإكس أور. هذا بالنسبة إلى الإكس نور. خلينا نشوف المعادلة الرياضية اللي تمثلها والإشارة اللي نحطها. قلنا بالإكس أور نحط دائرة وداخلها زائد. هنا لا الإكس نور دائرة وداخلها نقطة فهاي هي دائرة وداخلها نقطة هاي هي العلامة مال الإكس نور. خلينا نشوف من خلال هذه المعادلة قلنا المشابهات يعطيني 1 والمختلفات يعطيني 0 يعني معناته يا اما بيهن برايم اثنيناتن او ما بيهن برايم هن يعطني هذا. فهنا عندي A و B اعطاني 1 هاي A B اعطاني 1 و A برايم B برايم ايضا اعطاني 1 اذا A برايم يعني 1 وهذا 1 اعطاني ايضا 1. تشوفون يعني المعادلة هي A B زائد ال A برايم B برايم البقية ما يعطيني. اذا مثل A B برايم ما يعطيني إذا بي A برايم بي أيضا ما يعطيني ليش؟ لأن مختلفات. فهاي المعادلة الرياضية اللي تمثل لي الإكس نور جيت اللي هي A B زائد A برايم B برايم. نبدي على الهالف آدر سيركت. نبدي الهالف آدر سيركت. هذا عندي موضوع ثاني احنا راح ان شاء الله نحكي به هسه. شنو احنا اخذنا اكس اور اكس نور او اكسكلوزيف اور جيت اكسكلوزيف نور جيت. نبدي بهالف آدر سيركت يعني دوائر الجمع او دوائر تنصيف الجمعي. To addition of two binary number we must know 4 cases. احنا قلنا حتى نجمع رقميا لازم عندنا 4 حالات هي 0 زائد 0 يساوي 0 0 زائد 1 1 1 زائد 0 1 1 زائد 1 هو 1. فبهاي الحالة خلينا نشوف احنا